السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم في فيديو جديد من لعبة سبونج بوب يا شباب. واللي ما شاف فيديو الاولاني يدخل هنا، ورجاء قبل على تكمل وتشاهد الفيديو خذ لك بوب كورن وشوية قليل من الايس كريم علشان تتمتع معنا الى ان نلتقي في فيديو. لحظة شوي الحين بعدين شباب، اللي ما يعرف طبعا نحن لعبنا لعبة سبونج بوب في الفيديو السابق، اذا ما ضغط like ارجع شوية اضغط like ونكمل مع بعض. طبعا هذا اللعبة يا شباب في عدة مراحل مثل ما شايفين، وكلها عن طريق اوبر، يعني تصل في التاكسي يشيلك وينقلك هنا وهنا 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 وهنا، فهمت؟ ولكن على حسب، مثلا هذا لباتريك اللي هو سلطع، او مثلا ما ادري شنو، يعني كل مهمة او كل حارة في شخص انت لازم تساعده. okay، فما نطول كثير من الكلام. طبعا هذا مستر سلطع وقفنا عنده اخر مرة، كان طالب منا نحن نساعده. بصراحة أنا ما ساعدته لأن أنا ما فاضل لك، ما فاضل لك، أقول لك ما أقول لك، اسمعني، تجلس هذا يدينك، هذا يدينك بالكرش، تراني والله بالكرش يشلك كف. أوه ها راح الحل، هذا داقوس. أوه شنو شو تبي؟ حاكيني. أوه شوف، لا لا لا، إهانة إهانة هذا. أوه مسكين جالس يرتعش. ما والله اني ما ودرك، والله ما ودرك، ودرني بس الحين انت جانك انا. تعال تعال يا الراعي الداقوس، تعال تعال تعال، قوم. ايوه مستر سلطة in the house. Combo يا شباب يا حبيبي، في حظر تجوال، لا تمشي لهنا، لا تمشي، ارجع بيتك، ارجع ارجع بالكرش، ارجع بالكرش. يا سلام عليك، والله انه لعبة، يعني لعبة جميلة بسيطة وخفيفة، ولكنها صعبة، صعبة في أين واحد. فاهمين انتم؟ فاهمين شباب؟ وين جالس يكهرب؟ لا يعني الشجرة. Mrs. Puff. Oh boy. Oh boy. I found a golden spatula, but those robots out on the island stole it and threw it into the lake. حتى هذه تحتاج إلى مساعدتنا. إيه. يعني هذا البنت بالمختصر تبي أساعدها. شنو هذا؟ ريحنا وجبنا سبونج بوب. تصفيق يا شباب. رجع البطل. رجعنا البطل. لا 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 لا. من fresh like spring ring. طبعا انا ما اعرف وش قصده بال spring ring، ولكن راح اعطيها نقزه، راح اعطيها نقزه. يا سلام عليك مستر سلطع. What's up، what's up brother. وش صار؟ Oh my God، مت. يعني ما يصير انك انت تروح في هذا الاماكن، فقط الاماكن المحددة يا سادة. Oh my God، ايش فيني؟ Okay okay، حلوين حلوين. Okay، فالحين شنو نسوي؟ شو اسوي والله؟ شو اسوي؟ وي. Okay حلوين. تعالوا، عطى combo، عطى combo يا ولد، عطى combo يا ولد، من قدك يا ولد. لا لا لا، شيل. Oh my God، لقد قضي علينا، لقد قضي علينا. تعال كف واحد هنا. فشباب لازم الحين ناخذ بانتيز، لان بانتيز راح يساعدنا كثير. بصراحة أنا بديت أتمرضغ يا شباب. لا لا لا، وش تريد؟ وش تريد؟ شنو هذا؟ شو بدك؟ شو بدك؟ أوه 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 أوه، إصابة خفيفة. تشك تشينج. Okay عرفت لك. تفكرني أنا ما في معلوم؟ Checkpoint يا شباب. طبعا checkpoint ممكن إنك أنت save، ولكن إلى أن نصفع. لا راح اموت. Just met the Sponginator. ما مت والله، والله ما مت. Fresh like a spring breeze. والله fresh like spring ring ring. تعال تعال تعال، تفكرني انا ما اشوفك؟ ها شيل. لا لا، راح الكاتشب. Wow okay. لا لا لا، هذا الظلم، هذا الظلم. شوفوا كيف انا كيف بروح، كيف بروح شباب. احتاج الى مساعدتكم. يعني هنا لازم يكون في جح اصلا. او تتوقعوا انه ممكن نشيل هذا الشخص؟ Hello hello yo yo brother. Okay ما يريد يكلمنا. تعال تعال تعال. اوه combo، اعطوني combo ولكن مت. Okay رجعوني في ال checkpoint يا شباب. ممتاز. شيل كف، شيل كف مرة ثانية يا شباب. لا والله بموت، والله العظيم بموت. لا ما مت. I feel like a new sponge. I feel like a new sponge. Okay. Fresh like a spring breeze. أنا ما فهمت هذا ليش، ليش شرير، ليش شرير أنت، ليش شرير؟ لحظة لحظة، شيل كف، شيل كف فوقي تحتي علوي يميني. أيوه هذا هو اللي مسبب المشكلة. لا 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 لا، بيقضي علينا. شوفوا شوفوا. Yes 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 yes، لقيته في الجبهة. احتاج الى checkpoint يا شباب، احتاج الى checkpoint. والله اني راح اعمل. لا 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 لا، ما ينفع كذا. وين 3 ضد 1 ليش؟ لا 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 يا شباب. Wow wow، مكافأة كبيرة. Okay هذا شنو؟ بدفع لك والله دفع. Okay فتحنا مرحلة جديدة في مكان جديد. Okay فهمت. لا لا، حجر متدحرج، حجر متدحرج يا سادة. Okay اتمنى اني ما اسقط لان بصراحة صعب التحكم نوعا ما. هذا الجح ما تقدر تشله الا كان اللي اذا كان مستر بسيط. Okay checkpoint شباب، حلو ممتاز. طبعا هذا الماي اكيد. Ouch والله العظيم. شوف الروبوتات يا شباب خربوا الحارة كامل يعني. لا والله كسر هذا اول شيء لان هذا هو اللي يجيب المشكلة. Fresh like a spring breeze. Spring ring. Okay لا في انزلاق حصل. لا حصلنا على انزلاق. Okay wow راح يفرح. لحظة تعالوا شبابي. Okay حصلنا على زلاغة يا شباب، معناته بامكاننا نحن نكمل. وهذا checkpoint ثاني، وهذا هو ال panties، هذا هو الحياة اللي راح يخليك تكمل تلعب. وانت شيل كف هنا وانزل تحت. اشبع كف يا حبيبي، اشبع كف. سبونج بوب in the house. شوفوا هذا سبونج بوب ايش كثر حال. Oh this is the bridge. هذا هو جسر السعادة يا سادة. لا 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 لا، خليك مسيطر، خليك مسيطر. شنو هذا ال bridge الغريب هذا؟ اها okay. والله عرفت انه بيموت. Okay ما مات. وين رجعوني؟ Come on man، شوفوا رجعوني لين وين؟ والله الظلم. تعال اطلع حرتي فيك. نعم تعال شيل كف. لكن انا ما فهمت هذا كيف، شلون هذا؟ هذا يبغى له شنو؟ فهمت، يعني يحتاج اني اغير شخصية. Okay not bad. انا عندي فكرة شباب، خلونا نسوي هيك كذا. زين خلونا مثلا خلونا نروح هنا. Yes. تاكسي. طبعا طلبنا اوبر علشان نروح حارة ثانية تماما. خلونا نشوف مستر سلطع وش عنده. SpongeBob, this flapping robot crisis. هذا خلاص ناقشنا فيه. طبعا انا عندي ملاعق كثيرة، فاتوقع اقدر اشتري. كم ملعقة عندي انا؟ لا ما عندي ملاعق. يعني الحل الوحيد انك انت تقدر تروح اماكن ثانية، انك انت تفتح ويكون عندك عدد كثير من الملاعق. okay خلاص فهمت شباب. يعني انا الحين مضطر اني مثلا اروح هنا. Okay let's go let's go let's go. Oh my god. Wow, that robot looks like Patrick, and its breath seems just as bad. This day just doesn't seem to be getting any better. Okay. SpongeBob, hurry! Squidward's in more trouble than a chili relleno in a جمدوه. We have to help. You're right, Sandy. But if that يعني سبونج بوب هو المنقذ يا شباب. He'll eat us for dessert. What should we do? ياكل ايس كريم الآلي هذا. Well, we gotta figure something out, and pronto. In pronto. Kick me here. كتب kick me here. Time to stop yapping and get to it. Yes. Yikes! Looks like SpongeBob's in for a rough ride. Do-si-do and around you go. Okay. Okay. Look at that! The robot's made himself dizzy. The robot better change tactics and مسكين. والله اني راح ادمرك. Great Barrier Reef. Okay. لحظة الحين بيدوخ، الحين بيدوخ. Okay okay okay. تعالوا تعالوا تعالوا. تضربني ما تقدر تضربني، ما تقدر تضربني. تعال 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 تعال، ما تقدر والله، وقفك عن حدك والله. تعال. اوه تعبت. Yes، لقد استطعنا من الفوز. الله عليك، الله عليك يا سبونج بوب. Oh my god. Texas style. تم تجميد سبونج بوب بنجاح، لكن ما باقي له واجد شباب، ما باقي له واجد. يا سلام عليش، يا سلام عليش، خطيرة هذا السنجاب، خطيرة هذا السنجاب. Okay شيل، تعال follow me follow me. اوي ها. لا. Okay. Great Barrier Reef. الحين كيف راح اضربه؟ Oh, and the robot is down. ما فهمت كيف. وي صار صعب. Great Barrier Reef. Okay لحظة شوي. لحظة لحظة. Great Barrier Reef. لحظة لحظة لحظة. أنت كيف؟ ما بتموت يعني؟ ما بيدور راسك؟ تعال. لا. Okay فهمتك فهمتك فهمتك. Okay. لا شوف بدي اعبي الحوض. لا. Okay okay. تعال تعال تعال. خليه يدور راسه، خليه يدور راسه. تعال. اوه يعبي الحوض. مات. Yes. This is our team SpongeBob in the house, man. It's time to roll out some robot punishment. Yes. Robot punishment. لا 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 لا. الحين صار أصعب يا شادة. الحين صار أصعب. لا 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 لا، شنو هذا؟ I see a prime bowling moment right here. كيف أضربك؟ كيف؟ شباب كيف ساعدوني؟ شو اسوي؟ Great Barrier Reef. وش لازم اسوي؟ لا. I see a prime bowling moment right here. ايه بس كيف يعني؟ ما فهمت. And the robot Yes. is down. ما تقدر تجمدني، ما تقدر تجمدني، ما تقدر تجمدني. Do-si-do, Oh my and God. around you go. Oh, that's gotta sting. تعال تعال تعال، كل الايس كريم، كل الايس كريم حبيبي. بعدين لا تدخل الحلقة يعورني. ما تقدر تضربني. نا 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 نا. دوش. The robot is down. لا بعد ما ضربك ضرب. سبونج بوب سكوير بانتس. سبونج بوب. Fresh like a Great spring Barrier breeze. Reef. Fresh سكوينج وينج. هذا ما يقوله لك. ما عليك، Great ما عليك، Barrier جانك. Reef. جانك يا السبرينج رينج رينج. لا I see a prime bowling لا moment لا، right تعال here. هنا، تعال هنا. لا لا، انت بعيد. شوفوا كيف طلع قروعة حرام. تعال. Great Barrier Reef. تعالوا تعالوا، والله بلعب بشطارة الحين. اتيكيت اتيكيت شباب. I see يبي a له قطط prime واحد اثنين اثنين. bowling moment right here. لا والله بعيد. اوكي، لا لا، لحظة لحظة، لا كمون، كان على وشك. Great Barrier Reef. ما علي، التكرار يعلم الشطار، التكرار يعلم الشطار يا I see a شباب. prime bowling moment تعال. right here. دوك. يس، موت، انفجر، انعور. لقد نجونا ودمرنا الآلي هذا. والله إنه مهمة صعبة. فريق، شوفوا التيم هذا، تيم وورك يسمى يا شباب، تيم وورك، مما يجعل اللعبة ممتعة جدا. بصراحة لم I'm sorry, Plankton. The Chum Bucket Lab is locked up tight. I don't know if I'll ever get طبعا enough هذا هو golden صاحب spatulas الروبوت، to هو get هذا اللي in. سبب المشكلة، فقضينا على الروبوت ماله. اوكي فهمت؟ حشرة. Yes, it's the Chum Bucket security system. I designed it myself. شوف شوف شوف، Makes الحين me so يعترف. proud. It was meant to keep out the hateful throngs of the unwashed. شفتوا كيف؟ So what are you going to do, Plankton? We, of course, meaning you, are going to have to go out there and get those golden spatulas. لا، Well, أنا never ما get راح back into the أساعدك. chum bucket and regain control of. Oh, I said, will I ever get back into the chum bucket to stain all my? طبعا هو الحين يحاول يخبي انه هو ما كان السبب انه يأثر على القرية ويجيب هذا الآليين، ولكن لن أتسامح وأتساهل معك. وهذا كان حلقتي لهذا اليوم، أتمنى أن عجبك الفيديو. اضغط like و share و subscribe وارسل حل اخوانك واصدقائك يا اخي، خلهم يشوفوا ويستمتعوا. الى ان نلتقي في فيديوهات ثانيه، سلام. Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack up on my